قلت لك قولي لهم احنا تزوجنا، احنا تزوجنا لو لا؟ اي زوجنا. ليش ما قلتي لهم؟ لا قلت لهم ايش بيك؟ اذا انا اللي وزع الورث إيه المبروك. انت سيال قايل لك لا. ما تقولين قدامهم انت تاخذين قرار. يا هم قالوا شنو اتخذ قرار؟ لا ما يصير يا هلا. لا تزعل حبيبي. شفتي هسه راح تبرد اموري وشنو؟ لا لا انت شنو سالفة؟ ايش بيك الساعة تسوي لا؟ سويتي ماكو. انا ادري. اقول لك هسه ما علينا شلون توزع الورث بيناتهم. هم كم واحد؟ هم انا اقول لك عندنا بنت المصرية. خوش. وبنت السورية. خوش. وابن الهندية. خوش. وابن الهولندية. وبنيتنا هنا بنت اختي بنت العراقية. كوكتيل مشمش هذا. هسه قل لي جوده تعال. احكي لي. قل لي شلون نوزع الورث بيناتهم. هسه مثلا عندك بنت السورية. سوريا انفتح لها مطعم حمص بطنيحه. فرع جرمانه بالبتاوين. احذري تقليد. وتقبل بيه؟ تبع حمص بطنيحه. يجيب له هواي فلوس. مثل راشد بس هم حمص بطنيحه. ها. والمصريه؟ هم مو عندهم اهرامات؟ إيه؟ سوي له هرم على قدها وتفتر وقلابيتين زيادة. هرم؟ طبعا. وقلابيات؟ اي تلبس القلابيه تفتر ورا الهرم. والله طلعت لها نباتيتي. مثل ما رحتي جيتي شنو؟ وتقبل؟ عفا عليك. هم راحت. هسه اجانا ابن الهولندية المصلبخ. نعطيه برج ايفل. برج ايفل؟ طبعا. شو يسوي بيه؟ بعدين شو يوصل عليه؟ هو هذا بهولندا هذا بفرنسا. هم عندهم شنقل بيناتهم. شنو عود؟ يعني هم بين البرج مو يوقع اول ما يوقع وين؟ بين بالشات هو يروح يفوج بينه وبينهم. خلصنا منه. خوش. وهذا الهندي؟ الهندي هم هناك مو عندهم فياله نطي فيله بالخرطوم ويخرطموا براحته. فيل؟ بلي. جا هو شبعان فيالك هم عندهم هناك بالهند، احنا هنا منين فيل؟ انا انا وياك مو نطير فياله، هم هناك عندهم فياله. شلون اللعب؟ خوش. وبتنا؟ بدنا نعطي حصة رئيسية. وانا وياك. حصة الاسد. خاف يعظمه. وين وذاك بالزوراء ياكل حشيش. اي صدق. كانت له الجوع. قالوا قام يسوي ميع. اي قام ياكل شوندر. صاير طلي. شفتي؟ شوندر؟ شوندر مو يروحون جمع هناك مكبسلين ويدبوا له شوندر مزه صاير وجه احمر. وابني؟ ابنك يدله نطي هذا كان كنغر. اي المعقش. هذا المعقش اتيح لك الصبغه. شلون؟ بكرك وعدله على البارد. يا وين عندك تعجل هسه؟ جايب المعامل شنو؟ يمك. تعال. ايش يسوي هنا؟ ولك هذا رجلي. وين الريموت حتى قلبه؟ تعال. راح يتشطل يمكن. تعال. اللي شنو هذا؟ ها؟ هو ماكو شيء. شنو؟ ولك شنو؟ تعال. ما هي اسوي لك حركة السرمان ترى. احكي شبيك قليله زوجنا. اي تزوجنا انا وعمو. خذت امك شلع. وينها مو هاي واقفة يمك؟ لا زوجتها شلون افهم؟ ما ادري. عمو بلي. انت مدري وين شايفني؟ شنو؟ خو ماكو شيء. لا مو ما شايفني. انا يعني شو احكي وياك؟ اي ولك تزوجنا انا وعمو، مو كان عمو؟ هسه صار بابا. وانا شو علي؟ لا صرت بابا. ها صار عمو بابا. الله يرحمه. اقول لك اي شو تريد؟ اي عمو بلي. بابا يعني هسه انت مرت ماما. اي يعني شنو الشيء بالخلفك هذا؟ شنو مرت ماما؟ ها واني ابن رجلك. اي اي ايش بيها؟ لا. لزم برد يمكن. جيب لي شو اسمه لا بقى حتى حجره. عاب شنو السالفة؟ تعال اوقف احكي للعمو بابا. قل له شو تريد؟ اي شو تريد؟ اي انتم مو تزوجتوا؟ اي انا هم متزوج. خو ماكو شيء. اي اي شو تريد؟ اي اي يما. اي قام يشمر. تعال تعال. اي دي يما. لا ذيك امك بابا يما. ولك بابا. لا تبكي. لا يطلع صوت منه. منين يطلع الصوت؟ من حلقة غير. هاي مو الرام قام يخربوا. يلا احكي يلا. لازم يتفرتر. لا هو هذا. اي تزوج. اي. عندي شغله وياكم انا هسه لازم تزوجوني شو بعد. زوجك يا ترضى بيك؟ ماكو هاي سوية تخبل، طلعت حاطه عينها علي، مو انا حاط عيني عليها. شلون؟ طلعت جاي من سوريا لهنا مو على مود الورث، على مود فرحان حبيبي. قالت لي حبيبي فرحان بحبك كثير، بس ما قلت له ولا كمان لان بعد ثقل عليها، قلت له راح افكر بالموضوع. اقول لك من هي هاي؟ هاي جمانه. جمانه مني؟ جرمان جمانه، اي جمانه، مو اسمها جمانه؟ اي. ما تراويني اياها؟ اي. جرمانه. اي، اجت اجت. ابويا تموت كنا. اي يما. كيفكم؟ يعطيك العافيه، كيف انكن؟ كيف انكن؟ الحمد لله. تسلمين. هذا انكن. فرحان. يا حبي هون حياتي، يما يما فدوة فديته وبقلبي خليته يما. يما. بس. عمو. انت شكو؟ ما ادري وين شايفته هذا. انا قلت وين؟ شايف هاي الناس ام العبد؟ هاي تصير خالتي. شلون؟ ايش مسوية؟ اي. اي خلنا زينك صفر. اي. اي وهاي البوطرة. اي. اي. عندي فدقيقة، جيب جيبها، جيب فدقيقة، خلنا فولة. اي. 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 يما، هذا غمني. لا. ها. دزيت لك كارت ابو خمسة. حمود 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 حبيبي، حمود حمود حبيبي، قوم اقعد من هنا النومة. اي. اي. روح الله يعطيك، روح. اقول لك تحبينه؟ ايه خالتي كثير بحبه. عافية عافية. لك جمانة تروح لك فدوى الوالدة العزيزة. شوف هاي تربيتك. اي اي. جمانة أنا سويت اللي علي وراحوا. bye bye حبيبتي. اي. اي عمو بابا. اي. عمو بابا يبارك على الوالدة. تمام. اي. فلش المسرح. اي. تعرف تحكي سوري؟ عفا عليك. تحكي وياها، قل لها ظلي هنا بالسوري. كيف انكن؟ منيحة. هلا وين ما وين؟ هون. تسلمي له ميلو. على وين؟ هون انا هلا عمو. بلي. شواربك كثير حلوين نفس شوارب العقيد ابو شهاب. انا العميد ابو حنج. بدي رقم تليفونك. ايه ماشي. هاي رقم. شوف الاضافه. هاي رقم تليفوني. بلي. وهاي الخريطة مال بيتنا. في الدقيقة هاي تليفونها حتى نخابرها. ايه. هاي مرتي تدرين؟ ايه الموبايل والارضي. هاي مرتي، طيت التليفون لمرتي. وهاي الخريطة مال بيتنا. هاي الخريطة مال بيتهم. وهي اكتب لي فيها رقم تليفونك. مو لا. شنو؟ لا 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 تخافي، لا. قدامك؟ ليش قصدها شريف؟ ايش بيك انت؟ عفا عليك، انا اخونك ام داندي. عفا عليك، عندي غيرك. زين لعل. باوع. بدل. اي كافي حجك راح يطيح. بدل. هو طايح. لا يطيح. قولي لها ظلي هنا بلكي يجيك ابن الحلال. جاوبني راس حاجه يا حبيبي. لا ما تدري، ما تدري. ابقي هوني هوني. ايه. ايه هلا وين؟ ايه قصدك ابن الحلال؟ بلي. ايه عادي انا رح افكر بالموضوع، بعدين انا عندي اخوه هنن بيوافقوا عني. سمي خلدون، انا اختي الكبيره ولازم ياخذ الحصه الكبيره. يلا. من هذول؟ هذول اخوانها. ها؟ إيه، هذا المجعمر. اقول لك قولي لها هنا ظلي بالعراق احسن لك. في دقيقة، ابقي هنا بالعراق. ايه والله يا عمو انا كثير خايفة على الوضع بسوريا، لذلك رح ضل بالعراق. لا ان شاء الله، الله سبحانه وتعالى حفظ العراقيين، ان شاء الله يحفظ السوريين ان شاء الله يا رب. ان شاء الله. هذول اخوانها، اخوانها. هذا من الهولندية وذاك من الهندية. اقول لك هلا بس فهميني، هذا بهولندا؟ ايه هو يقول كان صخله مو هو مشكوك بامره، بس ما ادري غير هو يقول. اقول لك عمو هاي تعال جاي. تعال. ماكو شيء حبيبي. هذا منو خاله؟ هذا رجلي. My friend. لا ماي بارد احسن. My friend، my friend. حبيبي شو تريد انت؟ What؟ احكي وياه بالانجليزي. ايه احكي وياه انجليزي. تعال تعال هنا، تعال حبيبي. Hi. اقول لك but you are this is بيرن بجن what but بش. No، no، no. You do you know ميو نيو. What's your name؟ روح هناك، روح هناك what's your name شني؟ قام يغلط انه شنو ودك what's your name؟ يعني ايش تقصد؟ What's your name؟ شنو؟ قدد علي انا؟ لا لا. تعال شنو؟ لا لا. انا وسوس. شنو وسوس؟ شنو منك؟ شنو وسوس name؟ لا تخليني امد ايدي عليك بالله. شنو ودك؟ ايش قلت قبل شوية؟ What's your name؟ name؟ انا name؟ لا. من ال name؟ انا قاعد name شنو؟ لا افهمني افهمني، يعني انت غاسل وجهك الصبح؟ لا لا. انت كل اسبوع احنا نغسل. وجهك طبيعي، روح هناك روح هناك. What's your name يعني انت وين رايح بالهولندي؟ ما شاء الله والله بهولندا مطورين. ذاك هندي، ذاك هندي. ذاك غاسل وجهه ماي باجله ذاك. الهندي؟ شابور كابور طرطور خاب لا سالمين. هاي من ام شوارب؟ هذا رجلي. مرتك؟ رجلي. مرتك شنو؟ مرتك شنو؟ لك؟ انت مرتها شنو؟ لك؟ هي رجلك وروح ابوي. وروح ابوي احترمك الخاطر عندي رغاندي وروح ابوي. ولك رجلي هذا ليش يقلب الحكي؟ مو هم بالهنود، مو ستيرن يمنه. هاي استلح انا. هاي اختك غير؟ ما سايرة، انا جاي للناس ما طالعه من المدرسة البيت، استلعها بالحوش. طلعت غير بالحوش شنو يعني؟ انا خليتها بالكنتور، استلعها بالحوش. خد بس انت شكو خايفة مني احكي وياه. والله والله عيني، ليش انا طالعه حبيبي وحيد القرن؟ انا خاله. لا خربت اختي. ايش عبالك؟ شوف طلعات الليالي. تعال تعال تعال، هلا هلا للقاع. اهو هاي نازله على الترابي. تعال طلعي طلعي برا محموشه، طلعي. قرت عينك، هاي الرضيعة؟ هاي الرضيعة هاي. هاي شنو قدله؟ هاي كنا برشم برشم. كنا قيطان مال بسطال يا برشم. يلا عافية، يلا روح للبيت، روح الحق اختك، روح لاختك، روح. هاي شنو؟ دروح على ابوك لابو جابك يمي، دروح. بالله بالله راح اتعصب واذيك، ابعد عن وجهي. شنو؟ اذيك يابا. شنو السالفة؟ كابور اخذه. ما يقدر يحكي وياها، هاي مسخمه ما يقدر يحكي وياها. مسخمه؟ جاوته شنو مستوي؟ شا تنفحم انت وينك انت؟ تروح خلاص. ما خذيك هنا يا مذوده. انت عرضي، انت زوجتي. اي ارد احكي وياهم. وانا وين اروح؟ تروح هسه روح، انا ارد احكي وياهم. على مود الورث؟ على مود الورث. اي اقول لك اي افلت افلت اشطح. مو اجيك ترى يا ولد، ادول دروح شوف الرضيعة وين راحت. شنو هذا؟ شنو تزوجتي؟ لا لا تحكي عليه من خوفها هالخشم المنفوخ. يلا عيني يلا. اقول لك يلا يا مي كساب يلا. يا فدوى مداها اسكت. اسكتي اسكت عيني اسكت ليك من عام.